المؤسسة يعني تغيرت جذريا، لا من الناحية ديال بصراحة يعني من البنية التحتية، لا من الناحية ديال الاقسام. هذه التجربة مميزة وفريدة من نوعها، غيرت نظرتنا نحو التعليم الذي انتقل من التلقين والحفظ إلى الفهم الإبداعي والنقد والإبداع في التعبير عن الآراء. كتبغي انك تقرا بعدا، كتحس واحد المتعة بحال اللي كتلعب في المدرسه، ماشي كتقرا فيها. حتى في المنزل يعني كنلاحظ انه السيد شغوف انه يدير التمارين ديالو بلا ما نقولها له انا، وصراحة زعما حتى انا حسيت باللي كاين مواكبة من الاساتذة ديالو. La période de remédiation a permis de combler les lacunes identifiées lors des tests de positionnement à travers l'utilisation des méthodes attractives, simples et attirantes, favorisant l'apprentissage. Cette période a permis de réduire l'écart entre le niveau réel des élèves et celui attendu pour réussir au niveau collégial. التعليم الصريح من خلال الممارسة الصفية يشمل التصريح بالأهداف، مما يجعل التلميذ يدرك ويعلم تماما ما ينبغي التركيز عليه. في la pratique guidée كنتعلموا كيفاش نخدموا بشكل ثنائي اللي كيعزز لينا روح التعاون وروح العمل ضمن فريق. موراها كنديروا pratique autonome اللي فيها كنخدموا بشكل فردي وكنشوفوا واش توصلنا الاهداف اللي كنا وجدنا لهم في البداية ديال الدرس. الخلية ديال اليقظة استطعنا فعلا نواكب واحد المجموعة ديال التلاميذ اللي كانوا فعلا في طور الانقطاع من خلال منظومة مسار والتتبع ديال المواكبه الشخصية ديال الاخوان الاساتذة والموجه والتتبع ديال الغيابات على صعيد الادارة. استطعنا نواكب واحد المجموعة ديال التلاميذ كانوا في طور الانقطاع، واستطعنا انه نرجعوهم ورجعناهم باليات. كاين اليات الاتصال الهاتفي ولا وصلنا لهم عند المنزل، وكاين حالات دخلوا معنا حتى السلطات المحلية على اساس باش نرجعوهم للدراسة. انا كنت مقاطعه مع الدراسة وعيطوا لبابا من الادارة باش يشجعوني باش نرجع نقرا، ودرت طلب ورجعت كنقرا عادي، وشجعوني باش نكمل هذا العام. انقطعت عن الدراسة وعيطوا لبابا من الادارة ورجعت نقرا مع صحابي وعادي، واخر معدل جبته هو 11.75، وهذا العام ان شاء الله غادي نجح. باغي نكمل قرايتي باش نرجع بوليسي ان شاء الله في المستقبل. اجيو تشوفوا معنا الانشطة اللي كنديروها في الاعدادية ديالنا. اولها الرياضة محبوبه الجماهير. كما شفتوا في الرياضة كنحركوا الجسم ديالنا، اما في التفتح العلمي فكنحركوا العقول ديالنا. واو، وهذا الشيء رائع. وطبعا الاعدادي ديالنا ما نساش اب الفنون. الحماية ديالهم ليا وليت كنحس براسي يتيمة. مستقبل واكل شارب باينة، بغيتي يكون عندك سيارة. حطوا امالي من اي شيء. سبحان الله 18 وجات واقع عندكم امهاتكم. وكل واحد فينا فين كيلقى راحته. انا لقيتها في السينما، نتوما؟ شوفوا معنا الكواليس. ها كيفاش كنا وها كيفاش ولينا.